تفاصيل العناوين الإخبارية. أهلا بكم. تنظم اليوم جمعية الإرشاد والإصلاح لولاية تبسة حفلا تخرجيا لحوالي 160 متربصة استفادوا من العقد المبرمج بين الجمعية وغرفة الحرف الصناعات التقليدية في العديد من التخصصات، من بينها تخصص حلاقة وصناعة حلويات والخياطة، حيث من المقرر أن توزع الجمعية الشهادات على المتربصات في أجواء احتفالية متميزة عشية اليوم، مما تمنح لهم الدخول إلى عالم الشغل من الباب الواسع. لمزيد من التفاصيل في ميكروفون الزميلة حنان نصر.